بحال. السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو هذا. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. المهم تلاقيت مع صديق ديالي نعمان، هو يوتيوبر طنجاوي. مرحبا. شكرا دراري، مرحبا بكم كاملين بكم عند حسين احسن vlogger الصراحه. الله يا خير. تواضع في طنجه، والله العظيم لا عمرها. مرحبا بكم كاملين. المهم هو بيدو كيعمل شي فيديوهات، انا نخليكم ال channel ديالو هنا في bio، شوفوا شنو كيعمل تما. المهم تلاقينا دابا حنا هنا في جامعه ايبيريا، غادي نهاودو ان شاء الله. هذه اول لقاء ديالي بيني وبينو ان شاء الله. صراحة حسيني عيد السلام جابتها صدفة. كنا فراسنا شحال شحال الله يا اخي، ايام الفيسبوك. المهم دابا غادي نعملو شي باس ان شاء الله، باقي تجمعنا معاه شي حاجة مستقبلا، نعدلو فيديوهات. علاش لا نعملو تجارب اجتماعية ولا اي حاجة، ولا كان عندكم شي فكرة ولا شي حاجة خليوها لنا في ال commentaire، وان شاء الله نقدروا نعملوا شي حاجة. صافي المهم شي حاجة ان شاء الله تكون في المستوى اللي تليق بكم وتليق بينا حنايا، والله ما يحشمنا ان شاء الله معاكم. واحد الصورة مزيانه كما كنقول دابا ديال طنجه وطنجاو وطنجاو ولا طنجاوي لا ما تريكونا. صافي ديما خوتي. الناس كتسمى ال réaction الخاوه، انا كنتسنى فوقاش يعمل، خصوصا اجانب ولا شي حاجة ديال المسلم مثلا. انا بيدي بزاف كنتفرج ديك والواحد يتعلم منهم اصاحبي، شوف كيفاش كيعملوا حنا نعملوا بحال وحنا ديالنا ما كيعملوا والو. كيقول كيشني قال في الهضرة كيخلصوها عندك miniature مخلوعه ولا لا صاحبي. كاين شوية. لا ودابا بحال قلت المشكل، انا علاش ما سميتش كنت في الاول مثل ما طونجي غوافوكس، من بعد اني ديك ما طونجي غوافوكس مثل ما نلاغمش. كان مثلا فيديو في يوتيوب باش بنادم ما يقوليش انا محدد واحد الحاجة غير vlog، حيت نقدر نعمل فيديو cinématique، نعمل كذا، نعمل حر، فهمت اي حاجة. لا المهم نعمل شي حاجة خصني تكون راقية، تقدر الوالدة تدخل تتفرج فيها. برافو، وعمي شي حاجة ديالك انت، شي حاجة يعني ديالك يبدا كما كان vlog ولا نقدر نغني، نقدر فهمتي، نقدر غير يكون داكشي في المستوى والمحتوى يكون مزيان. قال لك شنو غنقولوا طلق كاميرا. المهم الاخوان دابا رجلي ديالنا وصلونا هنايا في مقهى حنفطاني، القهوة هذه اللي هي معروفة وكاميرا المجي، حنايا جينا نصوروها اللقطة وغنمشيو بحالنا، فهمتي بيبا خا الصوت نجحنا ما جاش عندنا والله باقي واحد ماشي، والله واحد ماشي. شوف جينا نصوروا لكم هادي، نعدو شي cinématique خفافيه مورا نهودو الحافة. صافي مشينا انا بحال. المهم دابا الاخوان نمشيو مع الصديق ديالنا نعمان، ها هو تعرفنا عليه غير في اليوتيوب. خوتي كتعرف حسين زعما بحال كنت نعرف راسنا شحال هادي. وهذه الحاجة اللي واعرة صراحة في الانترنت، ملي كتلاقى مع شي كيكون عارف الشخصية ديالك مقبل، كتكون كتبقى تتفرج شي فاش دابا الناس بحالنا ماشي كيشوفونا كنهضروا معنا بالناس ياك اخا الخاوه ديالي peace and love مع بنادم. صافي دابا غادي نهودوا الحافة نصوروها، فخليكم معنا. في حنا دابا خاي نعمان، حنايا الخاوه في واحد الموطع واعر في طنجه. شنو اللي يقولوا له الخاوه؟ كيقولوا له الحافة، ياك الحافة ولا الحافة ولا الله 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 عندك توفى. انا هودو الاخوان نصور لكم الحافة، هذا الموطع هذا اللي كيحمقني وديما كيجي ليلو. لابسين في الحافة، طنجة واللافة، خلطوا الحنوشة وغنسلك في حالي. بنادم قليل العفا خصو غير يتشفى، يشوفوك ماشي بالحفا، بالحق انا قلبي صافي. لابسين في الحافة، طنجة واللافة، خلطوا الحنوشة وغنسلك في حالي. بنادم قليل العفا خصو غير يتشفى، يشوفوك ماشي بالحفا، بالحق انا قلبي صافي. حاضيين غير تبرقيك يعيا ويعاودوا فيك، خصهم فوقاش يشوفوا قدينا بين يديك. غادي نسيري في هاد القرعة، قطعوا لينا الماء والمرعى. شوف، اول حاجة ما ديوش على هذا الفيديو هذا، يعني ما تكونش شي حاجة واعره. علاش ما تكون شي واعر؟ عشان زعما نقدروا حنا نعملوا شنو خصنا نعملوا؟ لا، نقدروا نعملوا شي حاجة احسن من هاي. إيه، شي المهم حاجة الحمد لله أحسن من كاين هاي. الناس كيعجبهم هادشي، واخا بسيط كيعجبهم. المهم حاجة بعيد للفضاء. هذوك الناس والشهرة كتجبرهم وديك الشيء. passionnés، عندهم واحد passion بهذا الشيء يعني المناظر وديك الشيء، ماشي شي حاجة اللي غير. يعني كيما انا توحشت الجهه، يعني حتى انا كتوحشني، واخا ساكن في طنجه كتوحش مثلا الحافه. تينا توحشت تجي. كنجيو ليلة تينا توحشت والناس تجي. اللي عايشين على برا توحشوا، حنا كنوصلوهم ليلة. صافي، الناس هادشي اللي كاملين كاين. تشوف. وكاين في طنجه صاحبي، ومثلا ما كيكونش عندهم الوقت باش يقدروا يخرجوا ولا شي حاجه، كيبقاو ماشيين تابعين ديك الروتين الحاجات الخدمة. اللي مهمين والروتين ديال الخدمة وديال النهار، ما كيقدروش يخرجوا من برا وداك صافي، الشيء. حنا كنقربوهم من الاجواء، بقاو في موتاكم. ودابا سالينا من الحافه، غادي نطلعوا. نمشيو. انا ودو الجهة ديال السوق برا. نمشيو نسوق برا. تما طريق الابريه فين تلاقينا اول مره. صافي. ان شاء الله نعاودوا نتلاقاو عاوتاني. المهم خليكم معنا حنايا في المهم هاد موضوع. الفيديو بغيت فهمتي شحال نقول لك، زعما الناس اللي عجبها ولا شي حاجة ماشي ما تبخلوش، يعني ماشي مهم اذا كان مثلا ولا ماشي شي مشكل كبير، انا كتقدر ت partager، حيت ماشي شي حاجة يعني ما خايبه. تخسر والو. عادي، peace and love. اي واحد يقدر يشوف. اي واحد تقدر تشوفه، تقدر دابا تينا حاليا اللي كتفرج هذا تقدر تسمع له حدا ولا هذاك دايما كذا بنت عادي ديك الشيء. صح. هلا. المهم يا اخوان، حنا دابا هنا في سوق برا، الساحة الشهيرة هنايا في طنجه. غنهيو vlog ديالنا هنايا ونسقسيو الصديق ديالنا نعمان كيف جات، كيف عندها الخرجه هذيك. صراحة الخرجه بلا نوايا والله. بلا نوايا، انا كنت ماشي طالع في تراميه. علي الصوت ديالك باش يسمعوك. كنت طالع هنا عمر كارطه في تراميه، وبقيت صارت لي جبرت حسين، صارت لي message قال لي فين تبغي نخرجوا نطلعوا هذا شي vlog، المهم شي خريجة ولا هذيك. قلت له صافي. الصراحة كانت المهم والله الا واحد الخرجه يعني يا سلام. spontanée. spontanée والله العظيم. الانسان كيتصرف على العفوية ديالو، كيهضر معاك من القلب، يعني ما كتجبرش في القلب ديالو ديك الحقد وديك الشيء اللي كنشوفوه بزاف ديال الناس. وصراحة والله العظيم يعني شنو نقول لك، التواضع صفة انسان صفة اللي كنت كومونتيت له بها، علقت له بها السيد زعما الله يعمر السلعة. مرحبا، حنا الدراري كنتعاونوا مع بعضياتنا باش نعطيو واحد الصورة مزيانه. والله العظيم الخرجه كانت يعني واعره، ما كرهناش كنتو كاملين تخرجوا معنا، وبحال والو شي نهار ان شاء الله ملي تزيد تكبر العائلة وديك الشيء ونتجمعوا نعملوا شي خرجه ولا شي جلسه كاملين مع بعضياتنا بحال نفطر، المهم شي مطعم زوين في طنجه ونعليو بطنجه ونوريو الناس كيفاش حنايا كنعيشوا مع بعضنا وكيفاش كنتعايشوا. واش غنقول لك، هو داكشي ما يقدرش يتسالى، حيت واحد passion كنعيشوا واحد الشغف في هذه المدينة ما يحسوش به بزاف، خصوصا تصور فيديوهات وكذا وتفرح واحد اخر واحد، حتى حنا كتوصلنا ديك الفرحة، يعني كيما نتوما كتفرحوا كتشوفوا الفيديو فكرنا خصوصا الناس ديال الغربة اللي كتوحشوا طنجه، حتى حنا كنفرحوا ملي كنشوفوا ديك ال réaction ديالكم. وانا بدي كنفرح ملي كنشوف التعليقات كيوصلوا، يعني كتبوا لنا اي حاجة بغيتو. نتمنى كاملين بهذا الدعم، يعني اصلا اخي حسين في هذا الشيء ديالو والله العظيم الا شنو نقول لكم، ما تجبروش بغيت تشوف طنجه يلا دوروا جبروا لي طنجه vlogs بحال هذا، نتحداكم. دراوش مع بعض، هذا challenge معاكم، يلا بنشوف. وصلنا للنهاية ديال ال vlog ديالنا. الى عجبكم هادشي هذا like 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 واشتركوا في قناتنا اول مرة كتفرجوا فينا، وخليكم تلاقاو في شي فيديو اخر. السلام عليكم. انا قلت على الشاشة باقي 27%.